Bon, اليوم كان لا السلام عليكم لا صباح خير لا والو. الحاجة الاولى اليوم جيت نهضر على هاد الحقره parce que انا مليت. انا الحقره قلت لكم ما نجمهاش، انا راسي طرطق من الحقره، يعني انا اي مشكل سموني نهضر. اخوتي صلوا على النبي، ديروا رواحكم كاع نتوما في بلاصتنا حنا ولا في بلاصتي، غادي نهضر على روحي يعني نمثل كاع الناس. انا agent sécurité نضل نحرط، هنا ماشي نخدم نحرط. تشوفوا راني نسير عندكم، راني مشمخ، انسان يضل يحرط هنا. خلصات تجيك 4 دورو، 2.5 ملايين. تبعوا مليح معايا، الله يفتح عليكم، تبعوا مليح parce que راسي راه بيطرطق، وانا قلت لكم كي نبدا نقرقب نهضر. اخوتي عندي 400 mille بها بالمال، عندي 600 الف، هاي واحدة زوج ثلاثة، هذه 600 الف غير تاع ضوء وماء راحت. عندي 600 الف غير تاع transport كل يوم 20 mille، هذه زعما ما نهضرش، هذه 20 mille ما كاين زعما راني maximum. واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ها 600، ها 1,2 مليون راحت. عندي 300 ولا 400 غير تاع ولدي صغير allergique pompe، منا عندي 400 تاعه، واحد زوج ثلاثة ها أربعة، ها 400. Alimentation يسال 700 ألف كل خضرة، طوماطيس d'un côté، طوماطيس من هذه مازال ما شريت والو. ها 700، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، ها 700 ألف تاع alimentation. هذه اليوم غادي نخلص، شوفوا شحال باقي لي، واحدة زوج، والعيد كبير باقي 200 ألف، عيد كبير باقي la semaine. فهموني انت هذا 200 ألف، انت اللي راك مسؤول ولا اللي راك تحكم ولا اللي راه عندك ضمير وحاسب روحك راك في مملكة وراك حاقرنا، انا واحد من الناس راك حاقرني ماكش باغي تخاف ربي. فهمني، هذه نشري، شوف هذا نشري بها كبش، هذه غادي نشري بها كبش يرد لي 10 000. السيد غادي نقول له رد لي 10 000 باش نوصلها ب clandestin. Est-ce que انت اللي تخلص 30 مليون ولا 40 مليون وماكش لاقي حتى وين دير دراهم اللي تدي prime غير تاع بيكوراجوك 150 مليون والناس قاعدة بلا عيد، est-ce que انت ترضاها لروحك؟ انا نهضر قلت لكم، لا بغات تعاقبوني لا بغات تفلقوني، انا غايدتني عمري ولا مغايديني خدامه مساكين، انا مغايديني parce que باش الناس تقعد بلا عيد هذه ما تدخليش في راسي، انا ما تدخليش في راسي parce que دير في راسك انت اللي راك تحكم واللي راك حاسبها تاعك، دير في راسك انت مليح. نهار العيد انت تخيل الناس عندها بزوز ويقول له بويا ما تشريناش العيد، كي ندير نذبح روحي انا ولا كي ندير؟ كون مانيش نهضر على روحي نهضر على كاع الناس، تيخطوني نهضر على هنا parce que انا شايفين عجب. ويزيد يجي directeur commercial، انا نهضر قلت لكم انا ما نتصنتش، يجي يهددني يقول لي انت راك دير les vidéos راك تكشف فينا غادي ندخلوك en justice. خويا هيا فهم انت، انا agent sécurité en même temps امين عام تاع syndicat وما عندناش CP، يعني كي تكون syndicat رانا قانوني رانا نسقسو نعرفو كلش، كي ما تكونش كاين CP ال syndicat هي اللي تحكم parce que ال syndicat هي اللي تكري CP. لما لا انا امين عام تاع syndicat، directeur قال لي روح دز معاهم بيك بال syndicat تاعك. لكن رانا في مملكة ما كاينش كاع انسان في وزارة السياحة، في وزير اول قايد صالح، محمد قادي، هادو الناس كاع ما يدخلوش. هذا المنجل اللي راه يمنجل فيهم مازال ما وصلش هنا باش يجيبوا لنا حقنا. حنا ما نقولوا خيان، ما نقولوا دايرين، ما نقولوا سراقين، هذه صوالح نتوما تحاسبوهم شي حنا يعطونا حقنا. انا راهم ظالميني، راهم حاقريني، راهم دايرينها مملكة، راهم يريقلوا فينا règlement de compte، يعني تقلعوا هذا من syndicat نعطيكم كل شيء تخلوه ما تدوا والو. عبيت كتلونا الرب 200 نعيش بها شهر بالعيد تاعها بدخلات عبد الزوز راهي جاية. هاك انت عيش بها، هاك انت وعيش بها. اللي راك الحقار اللي ما كنتش خافوا ربي، اللي ما تنعلوش، اللي ما عندكمش ضمير، غادي تخلوا ناس 200 و 300 خدام بلا عيد. حسبي الله ونعم الوكيل. اقسم بالله، اقسم بالله بالذبيحه بالذبيحه، والله ماني ساكت على حقي. اقسم بالله ما دامكم شاعلين فينا النار وحاقريننا ودينا حقنا ومضيعينا، والله ما نسكت، والله ما نسكت، والله ما نسكت الى يوم الدين. باش ولا الى يوم الدين، الى يوم الدين، parce que انا بين الطرطق مليت مليت مالي انا راسي راه انا. لا كان نتوما راكم ترقدوا والدراهم، احنا ما لقيناش من يجيبوا دراهم وانتوما ما لقيتوش وين ديروا دراهم. بيت مردونا ولا كيفاه؟ بيت مردونا غير حقنا الرب، عطونا غير حقنا، بيت تاكلونا ولا كيفاه؟ خافوا ربي، خافوا ربي، ربي ربي خافوا. هذا ما نقول لكم، عطونا غير حقنا. حسبي الله والله العظيم، ان شاء الله يا ربي تخلصوا في الدنيا.